لو قلتيله الجملة دي لابنك ما تستغربيش لما يبتدي يتحداكي. والأسوأ إنك بتقوليها وإنتي فاكرة إنك أم حنينة. تحبي أقولك إيه الجملة؟ ولا تحبي أقولك ليه هي بتكسر هيبتك من غير ما تحسيه؟ جملة شكلها احترام بس معناها الحقيقي عند الطفل. يعني إيه براحتك؟ يعني أنا انسحبت، أنا مش قادرة أكمل، وإنت اللي كسبت الجولة. خليني أحكي لك عن قالت لي ابني مش عنيد بس بقى بيطنش كلامي. كل مرة تقول له اعمل كذا وهو يرفض، تقول في الآخر خلاص براحتك. هي كانت فاكرة إنها بتتجنب الخناق، بس اللي حصل الولد اتعلم إن الرفض يساوي انسحاب الأم، وإن الهدوء مش قوة، الهدوء ضعف. المشكلة مش في صوتك العالي، المشكلة إنك بتقفلي الموقف من غير ما تقفلي الرسالة. الطفل مش محتاج أم لطيفة، محتاج أم واضحة. عمرك سألتي نفسك ليه طفلك بيسمع من أبوه أكتر؟ مش لأنه أخشن، لكنه ما بيسيبش القرار مفتوح. بدل ما تقولي براحتك، قولي أنا شايفة إنك مش جاهز دلوقتي، بس القرار ده هيتنفذ من غير صراخ، من غير تهديد، ومن غير انسحاب. الهيبة مش خوف، الهيبة وضوح زائد ثبات. لو عايزة تعرفي جمل تانية بنقولها بحسن نية وبتدمر دورنا التربوي، قوليلي في كومنت كم مرة قلتي براحتك وانتي متعصبة، والفيديو الجاي هيكون مخصوص ليكي.